السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جميلاتي الوفيات متتبعين قناة كلشي بين يديك، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله وانتم في احسن الاحوال واجملها. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفة جد مهمة، وصفة فعالة بدورها في التخلص على السعال الحاد من اول استعمال، وانا كنأكد على هدرتي يعني من تجربتي الشخصية من أول استعمال، وداعا للسعال الحاد وملينة للحنجرة بطريقة فعالة جدا، وكتعطي واحد الطاقة واحد السخونية للجسم خارقة. كيف ما كتعرفوا أن فصل الشتاء كيكون حافل بالنزلات البرد القوية، وباش نحميو نفوسنا ووليداتنا ولو بالقليل ننظفوا بيوتنا بالمنظفات الأساسية كالصابون والكلور، ونحافظوا على التهوية المستمرة للبيت ديالنا باش ننعموا ببيت نظيف وسلامة وليداتنا وأسرتنا الصغيرة. ندوزو نتعرفوا على مكونات الوصفة. أول عنصر في هذه الوصفة هو الزنجبيل. كيف ما كتشاهدوا معايا نصف ملعقة من الزنجبيل المطحون. كما كنعرفوا ان الزنجبيل له فوائد كثيره، منها المساعده في محاربه نزلات البرد، وهو بدوره مضاد للالتهابات ومضادات الاكسده. اما العنصر الثاني وهو الزعتر. كيف ما كتشاهدوا معايا انا واخده جديرات ديال الزعتر ديال الجبل وغاسلاهم ومنشفاهم. فالزعتر هو مضاد حيوي طبيعي يعالج امراض الجهاز التنفسي. اما القرفه العواد كيف ما كتشاهدوا معايا فهي غنيه عن التعريف، فهي من اغنى التوابل بمضادات الاكسده وتقلل الالتهابات ومقاومه للجراثيم. اما كيف ما كتشاهدوا معايا نصف ملعقه من الكركم، فهو مضاد قوي للالتهابات ايضا ومفيد لصحه الكبد ويزيل السموم من الجسم. اما الفلفل الاسود وهو نفس الكميه كيف ما شرت لها في الاول، نصف ملعقه نصف ملعقه نصف ملعقه من كل عنصر من هذه العناصر اللي ذكرت، فهو مخفف للقرحه الهضميه ومحسن للهضم ويحافظ على صحه الامعاء وتعزيز صحه القلب. ندوزو الى تطبيق الوصفه او تحضير الوصفه، فهي سهله كالاتي. بقاو معايا ما تمشيو فيه. كيف ما كتشاهدوا معايا انا خديت إناء فيه 3 كؤوس من الماء الغليان، يعني الماء طايب، يعني كيف ما بغينا نحضروا الشاي في بيوتنا. ناخذ 3 كؤوس كبار وغادي نوضع هاد نصف ملعقه من الزنجبيل كيف ما كتشاهدوا معايا، نصف ملعقه من الابزار الاسود كيف ما كتشاهدوا كذلك، ونصف ملعقه من الكركم، وغنضيفوا لهم القرفه الكميه اللي ذكرت قبل، وغنضيفوا لهم الزعتر بهذه الطريقه. غادي نخلطوا الكل وغادي نوضعوه فوق عافيه مهيله فوق الملبوطه ديالنا، وغادي نخليه يطلع فيه الغليه لمده دقيقه فوق البوطه، دقيقه او 2. ان فوا تطلع الغليه نسدو على الخليط ديالنا وغادي نخليوه حتى يفتر، وغادي نصفيه في كويس وغادي نشربوه من نبغيو نخلدو للنوم. صدقوني هاد الوصفه فعاله جدا، وصفه طبيعيه، وصفه كتقضي على السعال من الدقه الاولى، كتعطي واحد السخونيه للجسم، كتساعدنا على تليين الحنجره والتخلص من الالتهابات الانفيه. انايا كيف ما كتشاهدوا معايا الصوت كان مشى ليا، وبفضل هذه الوصفه الحمد لله لقيت عليها الراحه وبغيت نشاركها معكم وما بغيتش نبخل عليكم بها. بعد ما غليت الوصفه ديالي فوق من البوطه لمده 2 دقائق، هذا هو الخليط اللي غادي نحصلوا عليه كيف ما كتشاهدوا معايا. كملاحظه اللي بغى يحليها بعسيله، انا كنوضع ملعقه حتى كنغليها ونسالي ملعقه من العسل الحر، انا كنستعمل نوع ديال الدغموس، كنحلي بها هذا الفنجان
ديال هاد الوصفه ديالي وكنشربو وكنخلد النوم مباشره. اللي ما بغاش يستعمل العسل الحر ما يستعملوش في الوصفه، يشربها بحال هكا مسوسه. كنتمنى كيف ما داواتني انا ولينت ليا الحنجره ديالي ورديت الصوت ديالي بالفضل ديالها وبفضل سيدي ربي، وتخلصت من السعال الحاد من اول استعمال. ما بغيتش نبخل عليكم بهذه الوصفه وبغيت نشاركها معكم، وبارطاجيوها مع احبابكم واصدقائكم وعائلاتكم باش تعم الفائده. خليت لكم الراحه. ما تنساونيش من التعاليق ديالكم اللي نابعه من القلب وكتكون خفيفه على الظل ديالي، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم وتكون هذه الوصفه في المستوى المطلوب. كيف ما انا حصلت على النتائج المهمه معها، تحصلوا نتوما النتائج مرضيه، وكنتمنى هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. خليت لكم الراحه، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله مع وصفات طبيعيه، وصفات ام زيان. مع السلامه.